وسهلا فيكم مشاهدينا بحلقة جديدة من برنامجنا قصص كافيه. اليوم بحلقتنا الجديدة معنا شخصية جديدة وضيفة جديدة. أهلا وسهلا فيكي لجين. أهلا وسهلا فيك لجين، شرفتينا بالبداية، وحاليا حنضيفك قهوة نشربها أنا وياكي. لجين، من هلا لحتى تبرد قهوتنا شوي ونكون قادرين نشربها حنلعب لعبة أسئلة صغيرة بنتعرف فيها على شخصيتك أكثر. جاهزة؟ جاهزة. جاهزة. بتحبي القهوة السادة ولا الحلوة؟ سادة. سادة. القهوة التركية ولا الأمريكية؟ تركية. شوكولات أو فانيلا؟ شوكولات. مالح أو حلو؟ مالح. بتصحي بكير بالعادة ولا متأخر؟ بكير. حلو. بتحبي الكتب العلمية أو الروايات؟ روايات. الروايات. بتحبي الصيف ولا الشتاء؟ الشتاء. توقعت تحكي الشتاء لأنك تحبي الروايات. بتحبي السفر ولا الشغل؟ السفر. السفر. بتحبي تحضري أفلام أو مسلسلات؟ أفلام. بتفضلي شغل الفريلانس ولا الوظيفة؟ فريلانس. فريلانس. بتشوفي النص المليان من الكاسة ولا النص الفاضي؟ لا، نص مليان. حلو كتير. هلأ احنا حنشوف تقرير صغير مع المشاهدين من الشارع بيحكي عن موضوع حلقتنا لليوم، وخلال ما ينعرض التقرير أنا وياكي حنشرب القهوة سوا. تفضلي قهوتك. فاد كثير. كان له دور كثير كبير، بحيث انه في طلعت منصات بتساعد بالتعليم. يعني لو ما كان في منصات ما كان كملنا مسيرة التعليم يعني. في فايدة لكن برضو الواقع العملي بيفرق كثير معنا. أكيد كانت نجاح مبهر. منصات التواصل الاجتماعي نوعا ما هي الأكثر أحدث إشي حتى الواحد يقدر ياخذ أخبار. التليفون اللي بيدين الناس هاي عبارة عن وسيلة إعلامية كاملة. يعني لولاها أو لولا السوشيال ميديا ما كان يعني وصلنا لهون، أو إنه وصلنا للمرحلة اللي إحنا حاليا فيها، وساعدتنا بشكل عام يعني. لجين، رح نبلش معاكي بداية بفقرة الأسئلة الشخصية. مين هي لجين الخوالدة وشو أكتر إشي حابة توصل له بحياتها؟ أنا لجين خوالدة، عمري 24 سنة، تخرجت من جامعة أهل البيت تخصص كمبيوتر انفورميشن سيستم. دخلت في مجال البرمجة، ببرمجة التطبيقات بالآبس بلغة الفلوتر. اشتغلت على هذا الموضوع وأنتجت أنا وتيم كامل من المفرق، أنتجنا آب كامل بلغة الفلوتر. حالياً بشتغل بالداتا مانجر، بعمل فلتر على الداتا كاملة. طيب لجين، لو بدنا نرجع شوي لورا أكتر، شو كان دور طفولتك ونشأتك بتكوين شخصيتك الآن؟ طفولتي كانت هادية، يعني كنت هادية، يعني مش كتير شقية، لأني أنا آخر العنقود، أصغر وحدة بالبيت، فكان في فرق عمر بيني وبين إخواني. فكان الأكثر فيهم هم هاديين، بس خلص صرت أنا نشأت معهم هادية. حلو كتير. طيب شو أفضل لحظة بتتذكريها بحياتك؟ أكثر لحظة كانت مهمة بحياتي وجميلة هي لحظة تخرجي من الجامعة. يعني هاي أكثر لحظة كنت سعيدة فيها، كثير كنت مبسوطة بتخرجي بالجامعة. ليش لجين لحظة تخرجك من الجامعة كانت يعني أفضل لحظة بتتذكريها بحياتك؟ صراحة لأنه كثير تعبت بالجامعة، كثير كانت دراستنا صعبة. تخصص البرمجة مش أي حدا يعني بيقدر إنه يصبر عليه، بده طولة بال، بده يعني طولة بال، وبدك تكوني كثير دقيقة في البرمجة. فكانوا كليتنا كانوا كثير شديدين علينا، فتعبنا كثير بالموضوع، وتعبت كثير مشروع التخرج. فكانت خلص لحظة نصر إني أنا تخرجت من الجامعة. حلو كتير. طيب هل كان توجهك لهذا التخصص هو برغبة شخصية منك أو كان في أسباب تانية؟ لا الصراحة أنا خلص طلع لي قبولي، ما كنت حابة التخصص بالأول، كنت ناوية أحول، بس خلص لما فت فيه حسيت إنه لا، هو تخصص عملي يعني كتير حلو، لما تفوتي فيه يعني تفهميه صح. لا كتير حلو تخصص. وشو أسوأ لحظة بتتذكريها بحياتك إذا في طبعاً؟ هلا الصراحة في كان عندي سنة 2015 كانت سيئة كتير. كان فيها وفاة والدي الله يرحمه. بعديها فورا كان 2016 دخولي مرحلة التوجيهي، فكان كتير مرحلة ضغط كتير وسيئة كانت، يعني ما بحب أتذكرها بالمرة.
شو أكتر إشي بخوف لجين بالحياة؟ إنه أنت ما تعرفي شو بده يصير معاكي. يعني إنه هسه أنت تخرجتي، يعني تكون أحياناً مش عارفة شو بده يصير، بدك تشتغلي، بدك تكملي دراسة، فهون مرحلة تحديد. يعني أنت ببطل حدا يكون معاكي، يعني هي كل مراحلنا بتكون الأهل بيوجهونا، بس خلص مرحلة التخريج بدك تفوتي على المستقبل، بدك تفوتي حياتك، ما معاكي حدا بالمرة، أنت بدك تحددي مصيرك وأنت بدك تمشي بطريقك. هاي مرحلة يعني لجين بتخاف من المستقبل أو المجهول؟ الصراحة بخاف، لازم أكون خلص، لازم أكون عارفة شو بدي أعمل يعني. ممكن لجين تعرفينا أكثر عن مشروعك وكيف بلشتي فيه؟ أنا أول ما تخرجت شفت على الفيسبوك إعلان لجنريشن فور بيس عن مشروع اسمه كود فور جوردن، هو المبرمجين، فأنا سجلت فيه. بعدها كنا تيم 6 أشخاص من محافظة المفرق، اشتغلنا على تطوير آب، درسنا خلاله أول شيء احتياجات محافظة المفرق. طلع معنا احتياجاتها هي كانت إنه بطالة، ومن خلال هاي البطالة كان في نسبة معلمين كثيرة، فإحنا طلعت معنا فكرة الآب اللي هو تك ليرن، اللي هو تطبيق بيجمع بين الطلاب وبين المعلمين. المعلم هو بيفوت على هذا التطبيق، بيعمل بروفايل كامل له كامل معلوماته وشو اختيار طريقة التدريس اللي بتناسبه بأي مكان بده إياه، والطلاب نفس الشيء بفوتوا على التطبيق، بيختاروا المعلم اللي بيناسبهم للغة اللي بدهم إياها وشو الطريقة اللي بتناسبهم للتدريس، يعني أي مكان بدهم. فهون هاي اللي إحنا وصلنا لها، يعني لقينا هذا أسهل تطبيق ممكن يخدمهم بسرعة. لجين ممكن تشرحي لنا أكثر ليش تطبيقات من هذا النوع مهمة جدا في مجتمعنا، خصوصا في مجتمع المفرق؟ أوكي، هلا تطبيقات أو عصر التكنولوجيا هلا حاليا بيوفر الراحة للأشخاص. يعني هلا لما يكون في عندك بمحافظة المفرق خصوصا، لما يكون في كتير معلمين، يعني ما في عندنا احنا هالتواصل بين المحافظة، خصوصا محافظة المفرق كبيرة فيها قرى، فما في تواصل بين المعلمين وبين الطلاب. فاحنا يعني خصوصا تطبيق زي هيك تعليمي بيوفر المعلم انه يسجل قدراته، يسجل شو هو بيعطي، شو تخصصه، والطلاب بوفر له الراحة انه انا بقدر عندي تطبيق، بقدر اشوف كل المعلمين اللي عندي، بقدر اشوف كل تقييماتهم، كل تخصصاتهم، شو معاه شهادات، وانا بختار اللي بيناسبني، ما اكون محتكر مثلا شخص او شخصين، معلم او معلم ثاني مثلا لهم سمعة او لهم تخصص كبير. فهيك بوفر لي اني اشوف كل المعلمين وانا اختار اللي بيناسبني. فهاي بتوفر الراحة يعني بمحافظة المفرق او باي محافظة ثانية. هون يعني بتفيد الشباب اللي بتخرج جديد انه يعطي قدراته، يورجي شو هو بيقدر يعطي، مش انه المعلمين بس اشخاص معينين يحتكروا هذا الموضوع، والطلاب نفسه انه يقدر يختار اللي بيناسبه، اللي بيرتاح معاه. فهاي يعني الهدف من التطبيقات. لجين وين بتشوفي هذا التطبيق رح يوصل، أو أنت كبنت اشتغلتي بهذا المشروع وين حابة هذا التطبيق يوصل؟ الصراحة حابة يوصل لكل المملكة، كل المملكة تستفيد منه، يسهل عليهم، يوفر فرص شغل للطلاب اللي بتخرج جديد وللمعلمين، ويسهل على الطلاب كمان يختاروا المعلمين. فبتمنى أنه يصير بكل المملكة، لأنه التطبيق يعني كتير سهل، كتير بيريح، فإن شاء الله أنه يطلع من مرحلة التستنج للفاينل ريزلت وتستخدمه بكل المملكة. لجين ممكن تحكي لنا أكثر شو أكثر الصعوبات اللي واجهتكم أو واجهتك أنت تحديداً ببداية هذا المشروع وخلاله؟ أكثر صعوبة لنا إنه كان كله أونلاين، يعني إحنا بنتعامل مع أشخاص، يعني أنا كم تيم مكون 6 أشخاص من داخل محافظتي، ما عمري التقيت فيهم، ما عمري شفتهم، وبرضه الأشخاص اللي بدربونا ما عمري شفتهم. يعني إحنا تقريباً قعدنا سنة كاملة نشتغل ومنطور تطبيق وإحنا مو شايفين بعض، فقط على الفيديو كولز. فكان صعب علينا كتير، صعب الشرح، صعب الشغل، إنه إحنا كل واحد مقسم علينا شغل، كيف نجمع الشغل مرة واحدة، كيف نشارك مع بعض خبراتنا ومهاراتنا. فكان صعب كتير علينا، وصعب علي إنه أنا أتعامل مع أشخاص مثلا كان في فرق عمر بيننا، بس يعني كان كتير في إلنا دعم، يعني دعمونا وفهمونا، يعني كان شوية سهولة بالموضوع بالأشخاص اللي معانا. شو كان أكبر دافع أو محفز إليك خلال هذا المشروع لحتى تكملي فيه؟ الصراحة أكبر دافع اللي هي اللغة اللي بنتعلمها. اللغة كانت ترند على العالم كامل، لغة الفلوتر أكثر لغة يعني طلع تطبيق كامل يعني للأندرويد وللآي أو إس بلغة واحدة، فكانت هاي ترند
فكان إنه إشي تتعلمي إشي جديد ترند بكل العالم، هذا إشي يعني كتير حلو. حلو كتير. ومين كان أكبر داعم إليك خلال الفترة هذيك وأنت بهذا المشروع؟ صراحة كتير كان دعم إلنا. أول شيء كان كان عندنا دعم من أجيال السلام نفسهم، الأشخاص اللي كانوا مشتغلين معنا كتير رائعين، كتير دعمونا، خصوصاً إنه كان في إحنا بعد تواصل بيننا، فكانوا كتير يحاولوا يخففوا من هاي الحدة وإنه البعد اللي بيننا. وصراحة يعني كان إحنا كتيم وقفنا مع بعض، ساعدنا بعض كتير، يعني كان أي شخص ما كان يقدر يكمل شغله نكمل عنه، يعني هاي الإشي اللي خلاني أكمل بالمشروع سنة كاملة. لجين، مين كان أكبر المستفيدين من هذا التطبيق؟ هلا أكبر المستفيدين هم أهالي محافظة المفرق. إحنا عملنا هذا التطبيق خصوصاً لحتى يفيدهم ويلبي احتياجاتهم. والفئة الأولى والمستهدفة كانت المعلمين، نشمل كل المعلمين بهذا التطبيق إنهم يقدروا يستفيدوا ويعطوا الدروس اللي هم بحاجتها. والطلاب برضو نفس الشيء، بيقدروا إنه يفوتوا ويختاروا المعلم اللي هم بيحتاجوه باللغة اللي هم بدهم إياها يتعلموها والطريقة والوقت. فكان هذا بيساعد على الجهتين يختاروا الوقت المناسب والمعلم المناسب وأي شيء بدهم بيحتاجوه بين المعلم والطالب للتدريس. ممكن تحكي لنا إذا بتتذكري أكثر قصة إيجابية مرت عليك خلال هذا المشروع؟ أكثر قصة إيجابية اللي هي إنه تعرفت على تيم، يعني إحنا 6 أشخاص من محافظة المفرق تعرفنا على بعض، وكان يعني سنة كاملة بتحس حالي زي عائلة، إنه بنشتغل مع بعض كنا فترات طويلة. وبرضه إنه تعرفنا على شباب من محافظات تانية، يعني كنا إحنا مجموعة شباب من كل المحافظات تقريباً أو نص المحافظات، يعني تعرفنا على بعض وكنا نشتغل مع بعض ساعات طويلة، فبتحسي خلص إنه صرنا عايشين مع بعض. فهي كانت كتير حلوة، وإنه فترة كورونا كان يعني صعب على الناس، فكانت هيك يعني شغلة حلوة بالكورونا. يعني وين وصل هذا التطبيق اليوم؟ هلا التطبيق وصل بمرحلة التست، احنا بننزل نسخة محلية بس مش الكل بيقدر يشوفها. على مرحلة التست الأشخاص بفوتوا بيسجلوا عليه، احنا من هون بنشوف نعمل فولو أب، شو هاي الأشخاص اللي سجلوا، شو المشاكل اللي واجهتها، عشان نقدر نعمل أبديت لحتى نوصل للفاينل ريزلت للآب، ونقدر إنه ننزله على الجوجل ستور والآب ستور وكل الناس تستخدمه. طيب، هل فادك هذا التطبيق أو الشغل على هذا التطبيق بحياتك العملية؟ طبعاً. هلأ أنا تعلمت لغة ترند كل العالم، يعني بتقدر تشتغليها بأي وقت، تقدر تنتجي آب أنت كامل لحالك بدون مساعدة حدا، بس طبعاً لسه بدها تطوير وبدها يعني شغل أكتر على اللغة. وين حابة توصلي بهذا المشروع للمستقبل، وين بتشوفي حالك بعد 5 سنين؟ هلا حابة أوصل إنه أنا أقدر لحالي أطلع آب كامل، يعني آب بيستفيدوا منه الناس كامل، أنزله على الجوجل ستور والآب ستور كامل بلغة الفلتر. بس هلا يعني بدك مرحلة إنه تتعلم الفرونت إند والباك إند، بس هاي بدها يعني فترة طويلة تعلم، بدها فترة طويلة ممارسة. بس يعني حاليا أنا بعدني بشتغل على الفلتر مرحلة الفرونت إند، وإن شاء الله لقدام راح أشتغل باك إند وأطلع تطبيق كامل إن شاء الله. هل في عندك تصور أو خطة معينة عن التطبيق اللي بتفكري إنك تشتغلي فيه، ولا لسه مجهول؟ هلا لسه مجهول، يعني أنا بجرب أكثر من تطبيق بعدني. بس شغالة حاليا على تطبيق تأجير سيارات، عمل تطبيق كامل بقدر الأشخاص يفوتوا يستأجروا سيارات من خلاله. أنا بالتطبيق مقسمة كل نوع سيارات لحال، وهو بقدر يشوف النوع اللي بده إياه ويفوت على النوع ويختار السيارة اللي بده إياها. فكرة حلوة كتير. طيب، لو حكينا لك تلخصي لنا أكتر إشي تعلمتيه من خلال عملك بهذا المشروع خلال الفترة الماضية، إيش ممكن تكون الخلاصة؟ الخلاصة إنه الشغل مش زي الجامعة، شغل بدك كتير تشتغل، بدك تتعب حالك، بدك دايما تتعلم، دايما تكون فولو أب، خصوصا بالبرمجة. كل يوم بتنزل لغة جديدة، كل يوم يعني تطورات جديدة، كل يوم إحنا بعصر يعني كل يوم بينزل تكنولوجيا جديدة، فدايما بدنا نكون فولو أب، دايما بدك تكون يعني تطور بحالك بمجال البرمجة. عندك هون 4 ألوان، بتختاري اللون اللي بتحسيه بيناسب شخصيتك أو بيشدك أكتر شيء، وبناء عليه أنا رح أحلل لك شخصيتك
وانت تحكي لي اذا هل هاي الشخصيه القياديه بتمثل لجين او لا. اوكي، اختار اللون الاخضر. اللون الأخضر. اللون الأخضر بيرمز لأنك إنسانة مرتاحة، مهتمة بالآخرين، صبورة، محبة للمشاركة، ومشجعة للفريق. يعني الخلاصة تبعت اللون الأخضر إنه أنت بتحبي تعملي الشغل بشكل متناغم. هل هاي الصفات بتمثل لجين الخوالدة؟ الصراحة كتير كمان. تشرفنا فيكي احنا كثير اليوم لجين، وبنشوفك ان شاء الله بفرص اجمل طبعا. وهيك احنا مشاهدينا بنكون وصلنا لنهايه حلقتنا اليوم ببرنامجنا قصص كافيه. استنونا بحلقه جديده، بنشوفكم.